السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله نشوفوا لي بوطون بوسوار اي كوميتاتور ان بوزيسيون اي دو بوزيسيون ونشوفوا ان شاء الله لي سامبول ديالهم. دونك غنبداو اول بوطون. عندنا بوطون لاري. دونك هذا هو بوطون لاري كما مكتوب معايا غوج. كونتاكت نورمالمون فيرمي، يعني ها هو كونتاكت نورمالمون فيرمي واحد جوج. دونك الروبير ديالو واحد جوج، وهذا بالنسبه للكونتاكت ديالو كيدوز فيه حتى اي تي اش هي 10 امبير ماكسيمال. دونك هاد الكونتاكت نورمالمون فيرمي. كنديرو بيه لاري ديال لي سيستيم او بيان لاري دي موتور اسينكرون تريفاسي. دونك بالنسبه لي سامبول ديالو كنمثلو بهاد الشكل هذا. دونك هذا هو لي سامبول ديال بوطون بوسوار اري. دونك فوالا عندنا بوطون بوسوار مارش. دونك هذا بوطون بوسوار مارش غوج كيدير لنا مارش ديال لي سيستيم او بيان مارش ديال لي موتور اسينكرون. دونك هاد البوطون هذا سبيسيال في بوطون وفي لا لونغ. دونك باش نشوفوا لا مارك هذا ديال الشانت، عندنا بالنسبه للامبيراج ماكسيمال اللي كيدوز الكونتاكت هو 4.5 امبير. دونك هذه في 220. الا كانت عندك 110 0.6 امبير. دونك لا طونسيون اللي كنخدمو بها حنايا هي 220 فولت، يعني 4.5 امبير ماكسيمال. وبالنسبه الروبير ديالو في 3-4 كونتاكت نورمالمون اوفير، نورمالمون اوبن، يعني نورمالمون اوفير. دونك فوالا. وعندنا لا لامب عندنا لا لامب اكس 1 اكس 2 230 فولت اسي. دونك دايرين اسي او بيان دي سي. دونك هنايا 220 سوا اسي سوا دي سي كتعدد لا لامب ديال البوطون. وبالنسبه للامبيراج ماكسيمال 20 ملي امبير، اي اصغر او يساوي 20 ملي امبير. دونك هادشي البلاك سيناليتيك اللي مكتوب على البوطون، وهذا ديال المارك ديال الشانت. دونك بالنسبه للسامبول ديال بوطون بوسوار مارش، دونك غنديرو هنايا. دونك فوالا هذا هو السامبول ديال بوطون بوسوار، وعنده الروبير 3-4. هذا عبارة عن لاري. دونك هذا ديال لاري نفسه تا هو في لا لامب وفي الكونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك كيدير لاري ديال السيستيم ولا لاري ديال لي موتور اسينكرون. دونك فوالا وفي لا لامب اكس 1 اكس 2. دونك تا هو غنرسمو السامبول ديالو بحالو بحال هذا. تا هو عندو الواحد جوج، واحد جوج بوطون بوسوار اري. وبطبيعة الحال كاينه لا لامب. هذا هو السامبول ديال لا لامب، تا هو غنشوفوه. اكس 1 اكس 2. دونك هذا هو السامبول ديال البوطون بوسوار اري، وهذا السامبول ديال لا لامب. دونك لامب. دونك فوالا. دابا غنشوفو بوطون. هذا تا هو بوطون سبيسيال في دو بوطون مارش اري وفي لامب. دونك لا لامب، هاد لا لامب هادي سوا تخدمها في لاري ديال السيستم سوا تخدمها في مارش ديال السيستم. دونك هذا بوطون مارش كونتاكت عبارة عن كونتاكت نورمالمون اوفير، وهذا لاري كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك وهنايا هما واحد جوج ان سي، يعني نورمالمون كلوز، يعني لاري. دونك هو لاري هو هذا. وهنايا عندنا بوطون مارش 3-4 نورمالمون اوبن. دونك هو هذا. وهنايا عندنا اكس 1 اكس 2 ديال لا لامب.
دونك هاد لا لامب كتخدم 220 فولت. دونك فوالا. هنايا كنخدمو بيه مارش لاري. دونك تقدر دير بيه واحد ديماراج ديريكت، يعني تخدم بيه مارش لاري. دونك بالنسبه لي سامبول ديالهم راه هذا هو ديال مارش. دونك هذا هو ديال مارش وهذا ديال لاري، وعندنا لا لامب. دونك فوالا. دونك عندنا 3 سامبول ميم طون في ان بوطون واحد. دونك فوالا. غنشوفو الكوميتاتور. عندنا الكوميتاتور ان بوزيسيون. دونك هذا ان بوزيسيون كما شفتو معايا، سول بوزيسيون. هذا AC 240 6 امبير ماكسيمال. في الكونتاكت ديالو 3 4. هذا كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك بالنسبه للسامبول ديالو عندنا الكونتاكت نورمالمون اوفير. كوميتاتور. دونك هادو 3 4. دونك هذا هو لو سامبول ديال الكوميتاتور، وعندو الروبير ديال 3 4. عندو هذا ان بوزيسيون. دونك فوالا. كاين الكوميتاتور ديال دو بوزيسيون. دونك عندو بوزيسيون 1، بوزيسيون لاري، بوزيسيون 2. دونك هذه هي بوزيسيون لاري، كاين سوا 1 سوا 2. دونك تا هو فيه دو كونتاكت نورمالمون اوفير، 3 4 3 4. دونك لو كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك الا بغينا نديرو لي سامبول ديالو غنديرو كوميتاتور 1 3 4 ونعاودو نفس الكونتاكت. ونتا كدير الا بغيتي دير لاشنت ولا الا بغيتي دير اللي بغيتي ديرو غديرو ديك الساعه، هما مسيبارين ونتا دير اللي بغيتي. دونك هذا هو لو سامبول ديالهم. هذا كوميتاتور 2. دونك فيه 3 4 3 4 دو كونتاكت اونتير. دو كونتاكت حاطينهم هما ودايرين لاري، وكاين سونس 1 وكاين سونس 2. دونك يعني كاينه بوزيسيون 1 و بوزيسيون 2. دونك فوالا. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.